بونجور لي زامي تاع لاباج تاعنا بوتيك وفاء اورا. مرحبا بكم. اليوم الخميس رانا دايرين لكم بروموسيون ودايرين لكم سلعه صولد الغدوه ان شاء الله الجمعه والسبت. غدوه ان شاء الله الجمعه نحلو من 2:30 حتى ل5:30، والسبت ان شاء الله من 10 حتى ل5:30، واليوم رانا حالين من 10 حتى ل5:30. بون نبداو لكم بالسلعه. اليوم الجلابه بوتشامو راها 220000. هذا الموديل 220000 في بوتشامو، فيه دو كولور فيه البلو وهذا الموديل. هذا كاين هذه داير 240000 بدايه ستيل كارطون، جايه معمره هنايا وجايه معمره تحت. 240000 ديتاي، فيها هاد لا كولور، فيها هادو 240000. جلابه بوتشامو 220000 220، فيها ام ال اكس ال دو اكس ال 220000. فيها كاع لي كولور راهم متوفرين. 220000 جمله وديتاي. البدايه 240000 كروازي ام ال اكس ال دو اكس ال. شيرات ماكس دو بارطاج نيميرو تاعنا 05 55 80 32 67. هذا النيميرو تاعنا تاع المحل. الجلابه 140000 في الموشتي، 140000 تسكسل تلبس كاع لي طاي. بداية يعني في الكروازي جيلاتين 240000 240000 240. تجيب الحزامه تاعها، فيها ام ال اكس ال دو اكس ال. فوتناها قبيله، لا 140000 فوتناها 140000. طني الاخرين 240000. المحل تاعنا رانا داير لكم لا فيديو في لاباج، دخلوا لاباج تلقاوه هو الاول يجيكم حتى العنا، يبدا من رون بويط لي زامونتي يطلعكم حتى العنا. 140000 راهم متوفرين. 140000 ديتاي، فيهم الكرون طاي حتى 3 اكس ال. موديل الزوج كروازي داير 240000. هذا تاني جاي فينا شباب تاع سواري، داير 240. بيجامات 3 بياس راهم متوفرين 250000، فيهم ام ال اكس ال دو اكس ال. بيجاما 3 بياس 250. عطيني هذيك تاع لي بون، هذه فيها هادو 4 كولور. هذه 250000 بدايه كيما راني لابستها، فيها غير ديسان يتبدل كل خطره شي يجي. هذا 240000. دخلوا لي كولون تاع قطيفه في الكرون طاي والبتي طاي، داروا 40000. قطيفه هادو قطيفه حلوه 40000، فيها كاع لي كولور وكاع لي موتيف يتبدلوا. بيجاما تاع القطع راها متوفره 100000 جايه ستوندار لباسه الاستيك كلشي 100000.
ما طلعتوش غدوه ان شاء الله. مرحبا بكم كاع في الحانوت. وهذا الفيديو فيه كاع السلعه اللي راني حاطتها. 120 ميل هادو 120 ميل هادو تاع السكر، القطيفه تاع السكر. بيجامات طوال، بيجامات ليكات طويله مع كولون 120 ميل. جايين ستاندر ما فيهمش لا طاي. اونصومبل 120 ميل. هذا تاع الريش جاي تحت فيه الريش وهنا فيه الريش. هذا 120 ميل فيه كاع لي كولور ستاندر. صحاب اورويلاي نبعتو غير الجمله برك، ديطاي ما نبعتوش، الجمله فقط. هذا 120 ميل. لي كولون تاع 20 ميل راهم متوفرين. جبتي لها الاخرين هادو 20 ميل. فيه كاع لي موتيف ويتكسر يلبس كاع لي طاي. انصومبل تاع دونتيل داير 50,000 تاع دونتيل في الرقبه وفيه تحت تاني في الكولون تاعه. هذا داير 50 ميل. فيه البلون تاع سيتاني تاع العرايس اللي راني جبت. انصومبل تاع السكر تاع 50 ميل راهم عاد توفروا. جايين كوطون الاستيك يتلبس تحت البدعيات وكلشي من تحت. هادو 50 ميل. هادو كاع 50. كولون ليدي هذا داير 80 ميل. طاي ستاندار فيه دونتيل تحت. هذا فيه دونتيل من الاستيك. هذا كما تشوفوا دونتيل مين. وهذا فيه هنا هذا كولون ليدي 80 ميل. دو بياس تاع دونتيل في الظهر داير 75,000. فيه البلون فيه البلو فيه النوار الجرانا وفيه هذا الموف. شيرات ماكس دو بارطاج نيميرو تاعنا 0555 80 32 67. المحل تاعنا رانا دايركم لا فيديو في لاباج، دخلوا يجيكم حتى المحل.